السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم من مصر فيديو جديد. النهارده هقول لك ازاي تعمل الشاورما الجامدة دي معاك في الدايت، ودايت جدا وصحية واحسن من المطاعم، وتقدر تفطر بيها على رمضان وتتسحر بيها كمان يا معلم. وتابع معايا الطريقة خطوة بخطوة زي ما انت شايف المنظر الجامد ده. هتبدأ بان انت تنزل ب 50 مللي لبن او زبادي او لبن رايب زي ما متوفر عندك، وتنزل عليهم بعصرة ليمون، ولازم تعصر الليمونة بضمير زي ما انت شايف كده يا معلم. بعدين تنزل عليها بشوية خل وتقلبهم كويس قوي، وتسيبهم يعني حوالي ربع ساعة على بال ما اللبن يختلط مع الليمون والخل وقوامهم يتقل. بعدين تجيب الفراخ بتاعتك تقطعها تقطيعه صغيره على قد ما تقدر، لان الشاورما كل ما اتقطعت ارفع وارق بقت احسن وبتشرب التتبيله احسن كمان. وبعدين هتنزل عليها بالبهارات اللي هكتبها لك على الشاشه وهكتبها لك في اول تعليق، ولازم تخش تشوفها يا معلم، دي متعوب عليها مش زي اي بهارات تانية. تنزل بالبهارات على الخليط بتاعك يا معلم وتقلبهم كويس قوي، وتسيبهم من ساعه اليوم كامل. بس انا ما عنديش وقت الصراحه، لان الفطار كمان نص ساعه فهسويه على طول. وعلى بال بقى ما الفراخ تتبل، هتجيب يا معلم بصله واحده تلاقيها مش كفايه، فتجيب بصلتين، وتجيب معاهم طماطميه كبيره وقرن فلفل حامي يا معلم، ولازم يبقى حراق، وتقطعهم. بعدين تنزل ب5 جرام زيت في الطاسه بتاعتك زي ما انت شايف كده، وتسيبهم يسخنوا. وبعدين تنزل عليهم بالفراخ وتشوحها كويس قوي، ولازم تبقى النار عاليه عشان تاخد صدمه. بعد شويه هتلاقيها نزلت الميه بتاعتها زي ما انت شايف كده، وهتشربها تاني يا معلم، دي خطوات السوا المظبوط. بعدين اول ما تبتدي تستوي تنزل عليها بالخضار زي ما انت شايف كده، وتقلبها حوالي 5 دقايق. بعدين اول ما تستوي زي ما انت شايف كده، تنزل عليها بالبقدونس، وده المكون السري اللي بيخليها زي بتاعه المطاعم وما تستقلش بيه يا معلم. بعدين هتقلبهم، ودي مكونات الصوص السري اللي احسن من التوميه ودايت جدا يا معلم. هتنزل بكوبايه زبادي او 100 جرام، وتنزل عليهم ب 18 جرام مستردة، وتنزل عليهم ب 45 جرام كاتشب او 3 معالق، وتنزل عليهم ب 5 جرام صويا صوص، وتنزل عليهم ب 7 جرام مايونيز عشان الدايت ما يزعلش من سعرات المايونيز. وبعدين هتنزل عليهم بقى بخل وبابريكا وتوم باودر، بس نسيت اصور وانا بنزل التوم باودر والخل. مش مهم، المهم هننزل ب 50 جرام بصل مفروم ناعم، ولو عندك خيار مخلل حط يا معلم. بعدين هتفرد الصوص بتاعك على العيش بتاعك زي ما انت شايف كده، وتنزل عليهم ب 120 جرام من الخلطه بتاعت الشاورما اللي احنا عملناها. والمكون السري هنا يا معلم 30 جرام موتزاريلا لايت او عادي زي ما انت شايف كده. بعدين هتقفل السندوتش بتاعك وتمسح الطاسه بتاعتك بمسحه زيت، وتسخنها كويس قوي، وتنزل عليها بالسندوتش وتشوحه على الجنبين. واهم حاجه ما تحرقوش، لان التحميصه برده هي بتدي طعم جامد، وما تستقلش بالحاجات الصغيره يا معلم. بعدين هيبقى معاك المنظر الجامد ده، هتقدر ان انت تاكله، سعراته قليله جدا وكمان مفيد وعالي بالبروتين، وتقدر تدخله معاك في رمضان على السحور وعلى الفطار ومش هيعطشك يا معلم. وبس كده، احب اكون افدتك بالوصفه دي، وما تنساش اللايك والكومنت والاشتراك. وكل سنه وانت طيب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وما تنساش السعرات هتتكتب لك في اول تعليق.